السلام عليكم مرحبا بكم معنا في قناه جلوبال. من بعد ما تعرفنا على لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. دونك شنو هما لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج؟ La provision pour risque et charge, c'est une provision constituée en vue de la couverture soit d'un risque, soit d'une charge. بحال هاد لي ريسك شركه خدام عندها سالاري، هاد السالاري ناضت الشركه جلس عليه دارت ليه ليسونسيومون ابوزيف en réaction اش غيدير هاد السالاري؟ il va poursuivre la société judiciairement. غيتابع الشركه قضائيا ويطالبها بليزانديميتي التعويضات. إذا في هذه الحالة كاين واحد لو ريسك ولا لا؟ بيان سور لو ريسك عنده كاركتير بروبابل، بمعنى لو ريسك باقي ما تغياليزاش. إذا السوسيتي في هذه الحالة elle doit procéder à la constitution d'une provision appelée provision pour risque et charge. واخا المونطون ديال البروفيزيون شكون اللي غيعطينا ايدي عليها؟ الشركة عندها محامي ديالها، دونك المحامي غيدير ليستيماسيون ديالو والشركة سور لا باز ديال ديك ليستيماسيون غتقيد لا بروفيزيون نيسيسير. Et la provision pour risque et charge, c'est une provision qui est maintenant constituée en vue de la couverture d'un risque ou d'une charge qu'un événement survenu ou en cours rend probable. بمعنى هذا l'événement اللي كنهضروا عليها راه باقا ما تحققش. Il n'est pas certain، راه باقا غير probable. وهذا لو ريسك اللي كنكونوا خايفين منه ولا هذا الشارج كيكون النوعية ديالها معروفة. Donc elle est nettement précisée quant à son objet, mais la réalisation est éventuelle. بمعنى هذا لو ريسك راه ما غيترياليزاش دابا، راه غيترياليزاش من بعد. دونك في هذه الحالة كنهضروا على جوج انواع ديال لي بروفيزيون بور ريسك شارج. من خلال اش كنحدوهم؟ من خلال لو ديلي دو رياليزاسيون ديالهم. Il y en a des risques dont le délai de réalisation est supérieur à 1 an. في هذه الحالة كنسميهم بروفيزيون بور ريسك شارج durable. وهذا l'emplacement ديالهم في البلان كونطابل il figure la partie passive bien sûr exactement le rubrique 15. Le rubrique 15 c'est provision pour risque et charge durable. كاين des risques ولا des charges اللي كيطلبوا غير مدة أقل من عام، moins d'un an. On parle d'une provision pour risque et charge non durable ou bien momentanée. وهذه حتى هي في الباسيف ولكن ماشي في الفينانسمون بيرمانون. il figure au niveau du passif circulant كتبدا ب 40 45. إلا قلنا البروفيزيون بور ريسك شارج فيها جوج أنواع، كاينين اللي لو ديلي ديالهم بلوس دان أون وكاينين لو ديلي ديالهم موان دان أون. إذا أنت ملي غتكون خدام في ان اكزارسيس راه خصك تحدد أول حاجة لو ديلي دو رياليزاسيون باش تعرف تو سامبلومون واش غتمشي لو كونت 15 ولا غتمشي لو كونت 45. من بعد أنت باغي تقيد لا بروفيزيون في لو جورنال. إذا بمجرد لا كونستاتاسيون ديال داك لو ريسك ولا ديال ديك لا شارج la société doit faire quoi? Elle doit procéder à la création ou à la constitution d'une provision appelée provision pour risque et charge ou journal غندير le compte سميتو dotation. بخصوص هذا le compte dotation le plan comptable général marocain حط لنا ثلاثه ديال لي كونت ديال لي دوطاسيون. Bien sûr كما تعرفوا les charges sont classées في la classe 6 en fonction de leur nature. خلاف la comptabilité analytique كما تعرفوا كتكلاسي لنا les charges par destination. Donc, بما أن les charges sont classées par nature, عندنا ثلاثة ديال لي دوطاسيون. دوطاسيون d'exploitation 61 95. دوطاسيون فينانسيير 63 93. دوطاسيون نون كورونت 65 95. أنت باش كتعرف إلا دوطاسيون من هاد الثلاثة غادي دير ضروري دون ليكزارسيس خصو يمونسيوني لك لا ناتور ديال لو ريسك ولا ناتور ديال لا شارج، سينون ما غتعرفش إلا دوطاسيون من هاد الثلاثة غادي تستعمل. من بعد la création de la provision, l'année suivante va y Ensuite, on a deux possibilités. Supposons que le risque ou la charge est réalisé. هذاك السالاري اللي مشى دعانا في المحكمة وكيطالبنا بالتعويضات، المحكمة حكمت ليه وفينالمون لا سوسيتي a payé une indemnité. خلصاتو في لي دوماج et les intérêts. إذا في هذه الحالة le risque est devenu certain. La société doit faire quoi? Tout simplement, elle doit procéder à l'annulation de l'ancienne provision. وبالنسبة للannulation de l'ancienne provision, automatiquement خصنا نديرو واحد كونت سميتو reprise. Le plan comptable كيما عطانا ثلاثة أنواع ديال لي دوطاسيون عطانا en même temps ثلاثة أنواع ديال لي reprise. Reprise d'exploitation 71 95
reprise financière 73 reprise non courante 75. Donc من البروفيزيون الاحتمال الاول علاش نديروا ليها ناناليوها complètement à condition le risque قلنا عليه يكون réalisé. Maintenant, supposons que le risque est probable. La société n'a pas encore payé. Donc automatiquement, le risque n'est pas encore réalisé. La provision في الحالة ما غاداش تانولا. غنديروا واحد العملية سميتها ajustement. غتكون عندنا واحد الاستيماسيون جديدة اللي sur la base ديالها غنشوفوا واش la nouvelle provision ديالنا est supérieure par rapport à l'ancienne. Donc في الجورنال غنديروا écriture ديال la dotation. Sinon, la nouvelle provision va être inférieure par rapport à l'ancienne. La différence va être بالموان. Donc, في الحالة غادي يكون عندنا reprise. Donc, نتمنى تكونوا استفدتوا معنا من هذا لا فيديو. خلال الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا ان ابليكاسيون نيميريك اللي من خلالها غنتعرفوا على كيفاش كيتحسبوا هاد لي بروفيزيون بور ريسك ان شاء الله.